شباب سوارة سكرونا الابواب please. جيمي، دي اول مرة The Voice؟ اول مرة The Voice Kids، ما انا من شوي بطلت Kids يعني، اول مرة. اول مرة غنيت قدام جمهور؟ ببيروت من تقريبا سنتين، سنة ونص هيك شيء. اول مرة شفت صورتك على billboard في الشارع؟ كمان بوقت اول حفلة ببيروت، كنت كتير مبسوط هيك انه عم بيعلنوا عن حفلتي بطرقات بيروت. كنت عامل pose ازاي؟ كنت جائر وعامل هيك انه انا الفنان الخطير. اول معجب اخذ معاك سيلفي؟ او كنت لسه بتركيا، كنت عامل غنية، اصلا ما بعرف كيف عرف شكلي، او يمكن مش معجب هو حب ياخذ صورة، بس انه اخذ صورة. اول مرة غنيت اغنية مش ليك؟ بعتقد لسلطان الطرب ابو وديع، حلف القمر. اول مرة حد من العيلة قال لك انا فخور بيك؟ هي كانت اول حفلة صراحة ببيروت محورية بحياتي، لما صار الحلم الفني تبعي حقيقة وترجم مع الجمهور على ارض الواقع، وكانوا العيلة عم بيشوفوا هذا الشيء، فكان ابي وامي صراحة. اول واحد عمل لك like على الانستجرام؟ انا من حسابي ال fake. اول مرة حسيت انك عملت اغنية كسرت الدنيا؟ اول اغنية كسرت الدنيا عندي هي يا ليل ويا العين، اول mega hit. اول مرة عرفت ان صوتك حلو؟ من وقت ما وعيت على الدنيا وانا بغني، ما بعرف الصوت حلو او مش حلو، بس انا عم غني كده كده يعني. اول واحد قال لك انت مش هتنجح؟ اول حد قال لي، عشان هم كتار مش عارف اول واحد مين، بس بعتقد كان حدا بيشتغل معي محل ما كنت اشتغل انا وصغير، يعني حدا كان زميلي بالشغل. تقول له ايه دلوقتي؟ لانه انا اصغر لجنة حكم بالتاريخ، ومن كم شهر كنت عم باخذ جينيس كاول شخص بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي، فمش بهمني اقول له شيء، انا فخور بحالي.